عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصص القرآنية. هذه الحلقة رقم 954، ونحن في كتاب المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور إهلاك الجزئي أو التعذيب. وهنتوقف بقى مع حاجة مهمة جدا اللي هي الدولة الكهنوتية العباسية. واحنا هنا بقى طبعا هنكمل سنة، يعني السنة اللي فاتت اللي هي كانت سنة 366 لسه هنكملها، لأن هذه السنة شهدت بقى مبايعة الخليفة لعضد الدولة لكي يقوم ويكون هو بقى المندوب عن الخليفة. الخليفة عامل نفسه ربنا، استغفر الله العظيم، وبيفوض لعضد الدولة كل شيء. فهنتوقف بقى مع المراسيم ديت لكي نتعرف بقى على الكهنوت الديني للدولة العباسية. والشيء الغريب بقى ان الخليفة كان مقدس من اول، طبعا من ابو جعفر المنصور قال ان يا ايها الناس انما انا سلطان الله في ارضه وخليفته في خلقه. اصبح الخليفة له بقى هالة دينية، وبعدين بعد كده اصبح بقى يسمى المتوكل على الله، المستعين بالله، المعتمد على الله، وعندنا هنا الطائع لله، المطيع لله الى اخره. لازم يحط لفظ الجلاله عشان خاطر بقى هو ممثل لربنا، استغفر الله العظيم، في الارض. والشيء الغريب بقى بينما ضعف نفوذ الخليفه الفعلي واصبح لعبه في ايدي القوان المتحكمين فيه، وزاد نفوذه الديني، يعني اصبح يعني معادله صعبه في دين الناس. يبقى هو مش له نفوذ، لكن الناس بقى بتقدسه. اكتر من كده بقى ان الجماعه اللي هم بيتحكموا في الخليفه يهمهم قوي ان الصوره تبقى كده، يعني هم يهمهم قوي ان الصوره تبقى تظهر بقى ان الخليفه ده هو صاحب بقى النفوذ بتاع ربنا، عشان خاطر ياخدوا منه السلطه ويتحكموا في الناس. وفي نفس الوقت اذا غضبوا على الخليفه بياخدوه يجروه ويسملوا عينيه ويقتلوه عادي جدا، ويجيب واحد تاني ويعمل نفسه الهلمة ويعمل نفسه بقى يعني اللي هو ممثل لربنا ويعطيهم النفوذ. وبعدين اذا غضبوا عليه برضه نفس الحكايه، يعني شغل كليته مكر خداع. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. في السنة اللي احنا قلنا عليها ديت اللي هي سنة كام؟ اللي هي سنة 366، لما المعتضد استولى، قصدي عضد الدولة استولى على بغداد. ركب عضد الدولة إلى دار الطائع في يوم الحد ل9 خلونة من جمال الأولى، ومعه أصناف الجند والأشراف والقضاة والشهود والأماثل والوجوه، وجوه الناس، فخلع عليه اللي هو الخليفة الخلع السلطانية، وتوجه بتاج مرصع بالجواهر، وطوقه وصوره وقلده سيفا، وعقد له لواءين بيده، أحدهم مفضفض على رسم الأمراء والآخر مذهب على رسم ولاة العهود، ولا يعقد هذا اللواء الثاني لغيره من قبل يجري مجراه. وبين لقبه تاج الملة مضافا إلى لقب عضد الدولة، وكتب له عهدا وقرأ العهد بحضرته، ولم تجري العادة بذلك، وإنما كانت العهود تدفع له بحضرة الوضاء. فإذا قال رجل منهم قال له هذا عهدي لك فاعمل به، وحمله على وإما كده حمله على فرس بمركب ذهب، وقال بين يدي آخر مركب مثله، فخرج وليس في الطيارة اللي هي يعني سفينة إلى داره، وليس من غضب القلع والتاج إلى آخره. وبعث إليه الطائع هدايا كثيرة طريفة، فبعث له 500 جمل وحمل إليه 50,000 دينار، يعني 50 مليون دينار، و1000 درهم يعني مليون درهم، و500 سبع أنواعا و30 صينية فضة فيها العنبر والمسك والنوافذ إلى آخره. عضو الدولة كان يعني هو راجل بيعجبني يعني شوية. هو عايز بقى الهلمة دي تحصل مرة تانية، وعايز يحضرها الجنود بتوعه وشوفوا الأبهة بتاعت الخلافة
يعني هو البيعة الأولى له من الخليفة الطائع مش كفاية، وعايز يعمل بيعة تانية، وطبعا الخليفة بيشتغل عنده، الهرمة الكبيرة بقى بتشتغل عنده، فهو عايز بقى ايه يعني يظهر قدام القواد الكتير بتوعه عشان خاطر يعني يكون له سلطان عليهم اكتر. يقول لك بقى الخليفة ده والهيصة اللي عاملها الخليفة ده، وادى الامور دي وفوض فيها القائد بتاعنا عضد الدولة. الخبر بيقول سبحان سنة 369، يعني بعد 3 سنين من السنة اللي فاتت من تتويجه حاكما بأمره في العراق، عضد الدولة سأل تاني الطائع في ان هو يزيد في لقبه تاج الملة. يعني بعد الألقاب اللي فاتت دي عايز يقول لك ايه، انا عاوز كمان تاج الملة. قال الملة لها تاج ماشي، ويجدد الخلع عليه ويلبسه التاج والحلي المرصع بالجواهر. فأجاب إلى ذلك الطائع. طبعا الطائع ما يقدرش يقول نو أبدا. شوف بقى الرسمة اللي بيعملوها، ناس بتضحك على. وجلس الطائع على سرير الخلافة في صدر صحن السلام، وحوله من خدمه الخواص نحو 100 الخدام الخصوصيين بتوعه، طبعا بعضهم طبعا مش مهم نقول، نحو بالمناطق والسيوف والزينة 100 واحد. وبين يديه مصحف عثمان. قال لك المصحف ده هو بتاع عثمان ماشي. وعلى كتفيه البردة، يعني لابس بقى اللبس اللي هو الايه بتاع الألوهية بتاعته. على كتفيه البردة، قال لك البردة دي كانت بتاعت النبي. وبيده القضيب، قضيب كده بتاعنا، مش القضيب اللي هو العضو الجنسي للرجل، لا القضيب بتاع كده حاجة يمسكها في ايده كده. وهو متخلد سيف النبي صلى الله عليه وسلم. قال يعني ده السيف بتاع النبي. طب وسيف النبي كان ايه يعني؟ لكن هي حاجة كده، ده كله شغل، ده كله شغل يابا، بيرسموا نفسهم. وقال لك ده سيف النبي، وقال لك دي القضيب بتاع مش عارف مين، والبردة بتاعت مش عارف مين، ومصحف مش عارف مين. ده كله شغل أفلام. لكن الحاجات دي بتنفع، ناس بتصدقها. ما هو في بهايم كتير ناس بتصدق الكلام. يقول لك في حته في القاهره اسمها اثر النبي ماشي، لان يعني النبي راح القاهره يعني، وضرب ستاره بعثها عضد الدوله. عضد الدوله بعت ستاره كده مخصوصه، وسأل ان يكون حجابا للطائع، يعني تنعمل ستاره حوالين الطائع الخليفه عشان مش حد يشوفه. خدت يروحوا مطلعينها مره واحده للناس يعني. افلام. وسأل أن يكون حجابا لطاع حتى لا يقع عليه عين أحد من الجند قبله، عشان ما حدش يبص ويشوف الطائع قبل الأخ اللي هو عضد الدولة. ودخل الأتراك، جنود الأتراك، والديلم اللي هم جنود الديالمة البويهيين تبع البويهيين، ولم يكن مع أحد منهم حديد، مش حد منهم شال سلاح. ووقف طبعا شغل استقبال بقى، تنظيم. وقف الأشراف وأصحاب المراتب من الجانبين، ده قائد كذا، ده يعني ده لواء، ده جنرال، ده عميد، ده عقيد، ده يوزباشا، بالترتيب بتاعه. فلما وصل عضد الدولة أوذن به الطائع. يعني لما وصل بقى في الموقف بتاعه وداخل بقى والطائع قاعد في الخيمة عامل زي العروسة اللي بتغطيها مش حد يشوفها، والجماعة واقفين، والكلام ده شغل بقى هبل خرافة. فلما وصل عضد الدولة بقى ودخل البيت، قال لك أوذن به الطائع. يعني قالوا له يا أمير المؤمنين عضد الدولة جاي، فقال خلوه دعوه يخش. فأذن له، فدخل فأمر برفع الستارة. راح رافعين الستارة، فقيل لعضد الدولة قد وقع طرفه عليك ووصلك. فقبل الأرض ولم يقبلها أحد ممن معه تسلما للرقبة في تقبيل الأرض. فقالوا له بوس الأرض قدام الخليفة. ده كله تمثيل. ما هو الخليفة ده حتة جزمة في رجل عضد الدولة، لكن هو بيرسمه على الناس.
قد وقع طرفه لك فقبل الأرض، ولم يقبل أحد معه، لأن ما حدش تاني يقبل الأرض بيده إلا عضد الدولة بس. التانيين لا ينالون هذا الشرف. فارتاح بقى القوات من المنظر ده. فواحد منهم قال بالفارسية: ما هذا أيها الملك؟ أهذا هو الله عز وجل؟ هو ده ربنا؟ فالتفت إلى قاسم عزيز وقال: فهموا. فقالوا: لا يا حلوف، ده خليفة الله في الأرض. وبعدين ثم استمر، أعادوا الدولة يمشي ويقبل الأرض 9 مرات. والتفت الطائع إلى خالص الخادم وقال له: استدنيه. قال لي: خليه يقرب، خلي الواد ده يجي. فرصة طبعا، هو الخليفة بقى بيترسم. فصعد عدد الدولة وقبل الأرض دفعتين. فقال له الطائع: ادنوا إلي. فدنا وأكب وقبل رجله. وثنى الطائع يمينه عليه وكان بين يديه مش عارف ايه، واجلس. فأومأ إليه ولم يجلس. فقال: أقسمت عليك. فقبل الكرسي وجلس. فقال الطائع: ما كان أشوقنا إليك وأتوقنا إلى مفاوضتك. وبعدين المهم وأومأ برأسه. قال له الطائع بقى أهم شيء بقى: قد رأيت أن أفوض إليك ما وكل الله تعالى إلي من أمور الرعية في شرق الأرض وغربها وتدبيرها في جميع جهاتها، سوى خاصتي وأسبابي وما وراء بابي، فتولى ذلك مستقيرا بالله تعالى. شوف رد النصاب اللي هو الخليفة الطائع بيقول لك: أفوض لك ما وكل الله تعالى. هو ربنا وكله، قال له: يا طائع يا ابن فلانة، انت خد البلاد دي تبعك، انت احكم فيها، انت الاله بتاعها. قال لك بقى: انا افوض اليك كل ما وكل الله تعالى الي من امور الرعيه في شرق الارض وغربها وتدبيرها، ما عدا بقى ايه؟ الحاجات بتاعتي انا، اللي هو القصر بتاعي والنسوان بتوعي والعيال بتوعي والاموال بتاعتي. فقال عبد الله: يعينون الله عز وجل على طاعه مولانا وخدمته، واريد مش عارف ايه كذا كذا، واريد المطهر وعبد العزيز ووجوه القواد الذين معي ان يسمعوا لفظ امير المؤمنين. انا عايز بس الجماعه القواد اللي معايا دول يسمعوا الكلام ده. فاذنوا. وقال الطائع: هاتوا الحفلان وفلان وفلان. فاعاد الطائع القول بالتفويض والتعويل عليه ثم الى اخره. وبعدين نهض على الدولة الرواق فألبس الخلع فخرج ومش عارف إلى آخره. ده بقى البروتوكول اللي فيه الكهنوت العباسي السياسي، كهنوت ديني، عامل هو ان هو ربنا جل وعلا، استغفر الله العظيم. وبيدي بقى هو طبعا حاجه كان في زمان حاجه في الدوله العباسيه اسمها، كان في وزاره التفويض، اللي هو لما الخليفه بقى ضعف فيفوض حد. فده بقى التفويض يبقى له مكانه كبيره قوي دينيه الهيه، وبان يفوض واحد يعني يمارس السلطه السياسيه الى اخره. اهلا وسهلا بكم احبتي منهجكم حصص قرآن في قناه اهل القران في موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.